Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. Donc, on est toujours sur la comptabilité de société. Je n'ai introduction le premier chapitre, les constitution des sociétés. Donc, dans le chapitre, déjà, je n'ai les frais de constitution ou la constitution des sociétés, c'est-à-dire la souscription et la libération. D'abord, on dit, le dernier point fait du chapitre, on a 3 cas particuliers. Donc, je n'ai les 3 particuliers. Lors des appels, il arrive que les actionnaires, c'est-à-dire, parce qu'on a les actionnaires, les apports dialogues. On a 3 cas, les moments particuliers. Le cas normal, c'est la vidéo précédente. Le cas normal, c'est qu'on dit l'appel, qu'on dit la libération, c'est-à-dire qu'on dit les apports. Les 3 cas particuliers, qui est le premier cas, lorsque l'actionnaire ou les actionnaires ne libèrent pas la fraction appelée dans les délais fixés. يعني ما كيجيبش لينا les apports في la date اللي درنا. D'accord? هنا كنهضروا على libération avec retard. يعني كيجيب les apports mais تيكون معطل على la date limite ديال les apports ولا ديال la libération. كاين عندنا le deuxième cas. Même les actionnaires peuvent verser des fractions non appelées. وممكن هادوك les actionnaires حنا عيطنا مثلا في المره الاولى غير على le premier cas هو مثلا جاب لينا حتى le deuxième cas ولا جاب لينا كلشي. هنا كنهضروا على انه دار la libération par anticipation, c'est-à-dire جاب لينا les apports قبل من الوقت. عندنا le dernier cas, parfois les actionnaires ne versent pas la fraction appelée. Donc هنا في هاد le cas ما كيجيبش كاريمون هذاك لابور اللي عيطنا ليه. هنا كنهضروا على défaillance d'actionnaire, d'accord, ولا actionnaire défaillant. Donc نشوفوا cas بكا وكل cas نشوفوا فيه un exemple pour bien comprendre هاد les cas particuliers. Premier cas هو قلنا la libération avec retard, هي فاش les actionnaires ما كيجيبوش ليا لي زابور ديالهم في الوقت, c'est-à-dire حتى من بعد هذاك الوقت اللي كيكون فيكسيناه. Les actionnaires qui règlent leur apport en numéraire en retard doivent supporter en plus de leur apport. Donc هذوك اللي كيكونوا تعطلوا على la date اللي فيكسينا ديال la libération خاصهم يتحملوا des intérêts ديال الغوطار. Les intérêts كيفاش كنحسبوا هذوك les intérêts ديال الغوطار؟ calculés depuis la date limite de la libération jusqu'à la date du versement. يعني كنحسبوها من هذاك la date اللي قلنا حنا le dernier jour ou le dernier jour date limite ديال libération كنحسبوها من تما حتى la date امتى هو هذاك l'actionnaire effectivement دار le versement ou la دار la libération. زائد les frais engagés par la société pour le recouvrement, يعني اي تكاليف تحملتهم la société على حساب الريكوفرومون ديال هذاك السيد اللي تعطل علينا حتى هما كنزيدوه هذوك التكاليف حتى هو كيتحملهم اولا حتى هو كيخلصهم حتى هما كيخلصهم. Il s'agit notamment des frais postaux et frais de télécommunication. On va voir un exemple. La société anonyme AIB est constituée le 1 2019 avec un capital de 300 000 dirhams divisé en actions de numéraire. Les apports sont libérés du minimum légal à la souscription par versement en banque. Les frais de constitution s'élèvent à 4 000 dirhams réglés par chèque. Donc, la société, le capital ديالها 300 000 constitué le 1 2019. أول apport عندنا درنا فيه la libération ديال le minimum. شنو هو le minimum légal هو le 1 quart. وقلنا que les frais de constitution 4 000 dirhams. Donc, في les écritures نتوما غتمشيو بحال étape par étape. غديروا اول étape اللي هي هذه la constitution في le 1 2019, c'est-à-dire اننا غادي نجيبوا واحد لو كابيتال ديال 300,000 واش en nature واش en numéraire. لحقاش عندنا دو كونط دونك هنا عندنا غير en numéraire و les frais de constitution. دونك حد هنا راه ديجا هادشي شايفينو وعارفينو غتعرفوا ديروا l'écriture. La deuxième opération. Le conseil d'administration décide le 1/5/2019 d'appeler le deuxième quart
qui devra être versé au compte bancaire de la société au plus tard le 15/5/2019. Donc, le conseil d'administration قررت أنها le 1/5, c'est-à-dire après 5 mois, et على le deuxième quart. Le maximum خاصو يتفيرسال les comptes bancaires le 15/5/2019. يعني le 15 يعني عندنا واحد le délai ديال 15 jours. L'actionnaire monsieur X qui a souscrit 20 000 dirhams à la Constitution n'a répondu à l'appel du deuxième quart que le 36/2019. Donc هنا monsieur X عطرتو البال انه تعطل على la deuxième appel ديال ليبراسيون ما دارش لو ديرني عندنا جو حنا لو 15/5 وهو امتى دار لا ليبراسيون حتى لو 36. D'accord? Les charges diverses d'exploitation engagées par la société à cause de ce retard sont estimées à 20 dirhams. Les statuts prévoient un intérêt de retard de 12% par an. Donc les charges les تحملتهم la société كانوا 20 dirhams ou les statuts دايرين un intérêt de retard ديال 12%. Donc travail à faire غنديرو le journal. Voilà le journal ديالنا le 1/1/2019 la date de la constitution درنا la libération ديال le minimum légal اللي هو le 1 quart. داكشي اللي كنديرو ليه la libération غير كنعيطوا ليه بحال لو 1 quart خاصنا نعيطوا على هذيك لا صوم مي مازال ما غاديش يديروا ليها الفيرسمون لا بنك لو كونت كون نيتيليز في هاد لو كا هو اكسيونير كابيتال سوسكري اي ابلي نون فيرسي. لو كار ديال لو كابيتال ديالنا 300,000 درهم لو كار ديالو هو 75,000. لو 3 كار هو كنستعملو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي سيتادير هذيك لا صوم بقات ليا لو 3 كار غادي نفيرسيوها ولكن حتى نعيطوا ليها حتى نديرو لا دوزيام ليبراسيون. دونك هاد ليكريتور ديال لا سوسكريبسيون من بعد في لا ليبراسيون ديال لو بروميير كار هاد لو كونت كنا ديبيتي كنوليو نكريديتيوه لو كار باش كان انوليو اي اون ديبيت لو كونت بنك اللي غيدخلوا ليا فيها الفلوس. دونك هذه هي ليكريتور ديال لا ليبراسيون دي زابور. قلنا باننا درنا لا سوسكريبسيون ديال لو 1 كار من بعد جبنا ايفيكتيفمون اولا درنا لا ليبراسيون effectif ديال لو 1 كار اللي هو 75,000. داكور من بعد كنديروا لونغيسترمون ديال لي فري دو كونستيتيوشن اللي قالوا لينا ب 4000 درهم. دونك بيان سور اون ديبيت لو كونت ديال فري دو كونستيتيوشن اللي داخل في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور اي اون كريديت لو موين دو ريغلومون اللي عندي في هاد ليكزامبل لا بنك بلو مونطون ديال لي فري اللي هما 4000. في لو 1/5/2019 فاش درنا هذه هي لا دات فاش درنا لابيل ديال لو دوزيام كار. دونك فاش كنديرو ابيل اون نيتيليز لو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي يعني حنا دابا غير كنعيطو مازال ما تفيرساش. دونك فاش كنديرو لابيل كنقولوا شحال المونطون ديال هذاك لابيل لو دوزيام كار يعني الربع عاوتاني الربع الثاني اللي هو 75,000 درهم. Donc, فاش غنديرو ليه لابيل دونك اون ديبيت لو كونت اللي كونسيرنون لابيل اللي هو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي اي اون كريديت لو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي فوالا اللي كنا ديبيتي في لو 1 فاش قلنا مازال ميم ما درناش لابيل. داكور اللي هو كونت اللي كنسميوه سوسكري نون ابلي. هنا كنكريديتيوه لحقاش اون دوا لانولي بلو مونطون ديال لو كار. من بعد ليكريتور اللي كتجي الثانيه هي لا ليبراسيون ديال لو كار في لو 15/5 اللي هو لو ديرنيي ديلي ديال لا ليبراسيون ديال لو دوزيام كار قالوا لينا بان كلشي جاب لينا هذاك لو 1 كار ديالهم. باغ كونطخ مسيو اكس داكور لي لو كار ديالو هو شحال جاب 5000 لو كار ديالو لحقاش هو قالوا لينا بانه عنده 20,000 درهم اولا داخل معنا ب 20,000 درهم. دونك لو كار ديالو هو 5000 ملي ما جابش لو كار ديالو غيتنقص لينا من ديك 75,000 درهم غتبقى لينا غير 60,000 هي اللي دارت ليها لا رياليزاسيون اولا لا ليبراسيون. دونك في هاد لا دات غنديروا لا ليبراسيون ديال لي زاكسيونير اللي جابوا لينا الفلوس. دونك اون فا كريديتي لو كونت كنا ديبيتي دابا توتالور في لابيل داكور اللي مازال ديك الساعه ما درناش لا ليبراسيون اللي هو لو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. On va le créditer par le débit ديال لا بنك
علاش لاخاطش غادي يدخلوا لينا الفلوس لا بنك. دونك بحال ليكريتور ديال لا بروميير ليبراسيون ديال لو بروميير كار. لا ميم شوز بالنسبه لا ليبراسيون ديال لو دوزيام كار، نفس لي كونط لو مونطون ماشي لو ميم لاخاطش قلنا مسيو اكس تعطل علينا. داكوغ. دونك هنا عندنا لا رياليزاسيون سون روتار بار لي زوتر اكسيونير. دونك بالنسبه لمسيو اكس غنديروا ليكريتور ديالو بوحدو. علاش لاخاطش هو ما دارش لا ليبراسيون في لو 15، دارها حتى لو 30، بالتالي تعطل علينا ب 15 جور. دونك خاصو يتحمل لي زانتيغي ديال الغوطار زائد التكاليف اللي تحملاتهم لا سوسيتي. دونك اون فا كريديتي لو كونط اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي اللي كان في الديبي. داكوغ. فاش بحال درنا ديك لابيل فاش كنديروا لا ليبراسيون قلت لكم كنديروه في الكريدي باغ لو ديبي ديال الفلوس فين مشاو لينا. دونك دون سو كا مشاو ليا لا بنك. دونك اون فا كريديتي هاد لو كونط ديال كيما قلنا سوسكري ابلي نون فيرسي بلو كار ديالو 5000 زائد لي شارج اللي تحملات لا سوسيتي اللي هما 20 درهم غادي نديروهم في لو كونط ديال فونت دو برودوي اكسسوار. اي لي زانتيغي كيفاش غادي نحسبوا لي زانتيغي دو روتار هو لو مونطون ديال الكابيتال ديال مسيو اكس فقط اللي هو 5000 ديال الربع اللي تعطل علينا فيه فوا 12% هو لو طو اللي قلنا كاين في الستاتيو ديال لونتربريز فوا لو نومبر دو جور دو روتار اللي هو 15 جور. نورمالمون كان خاص يجي في لو 15 ما جاب حتى لو 30 وبالتالي تعطل علينا ب 15 يوم. وبالتالي غنقسمو على 360. علاش لاخاطش لو طو عندنا ديال العام وعندنا 360 جور par an. D'accord. اللي جابت لينا 25 درهم. دونك هاد 25 درهم و 20 درهم غنزيدوها ل 5000. 5045 درهم هو لو مونطون اللي خاص يفيرسي مسيو اكس لا بنك. لاحقتاش ما غاديش كيما قلنا يخلص غير 5000 مي غادي يخلص لي زانتيغي دو روتار بلس لي شارج اللي تحملاتهم لا سوسيتي. دونك هادي هي ليكريتور ا باسي في لو كا ديال le retard. Donc j'espère يكون واضح la libération avec retard. Donc غادي نحبسوا لا فيديو هنايا حتى لا فيديو الماجي ان شاء الله وغادي نشوفوا فيه la libération ديال لي زابور par anticipation من عند لي زاكسيونير وغادي نشوفوا l'actionnaire défaillant à la prochaine vidéo ان شاء الله. Au revoir.